عبد عندك يا ابو اليمه والاكبار والاكبار والاكبار، عبد عندك يا ابو اليمه والاكبار، شرف الصغار تخدم لك يا ابو علي، شرف الصغار تخدم لك والاكبار والاكبار، امشي عليك عبد الله يا مولاي، امشي عليك عبد الله والاكبر والاكبار، تجينا بساعة الوحشة علي بلسان الحال ها يا تجيني بساعة الوحشة يا هلا بيك يا علي يا عيون بالبكى على حسين مسكان بذكره يا حواس الخمس، مسكان كل قلب لابو السجايات، مسكن مسكن وظل حسين ناعي بكل ثنية يا وظل حسين ناعي بكل ثنية لا حول ولا قوة إلا بالله. قال تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. صلوا على محمد وآل محمد. هي من سورة الحج. سورة الحج تعد من الصنف الثاني من سور القرآن الكريم، أي بمعنى لا بأس بهذه المقدمة، ومنها إن شاء الله ندخل إلى البحث. أهل فن تفسير القرآن الكريم يقسمون السور القرآنية المباركة إلى 3 أقسام. القسم الأول من السور القرآنية المباركة يسموهن بالسور الطوال، أي بمعنى تلك السور اللي يكون عدد آياتها كثير، مثل سورة البقرة، آل عمران، الأنعام، تصل إلى 200 آية وأكثر من 200 آية، كما هو الملاحظ في سورة البقرة عدد آياتها 286 آية قرآنية. القسم الثاني من سور القرآن الكريم يسموهن بسور 100، أي بمعنى تلك السور اللي يكون عدد آياتها قريب إلى رقم 100، إذا كانت أكثر بقليل كما هو الحال في سورة المؤمنون عدد آياتها 118، أو أقل بقليل كما هو الحال في هذه السورة اللي احنا في صدد آية من آياتها وهي سورة الحج، ما تتجاوز 78 آية قرآنية. القسم الثالث من سور القرآن الكريم يسموهن بقصار السور، وهذا معروف عند الجميع، مثل سورة الفاتحة، الإخلاص، العصر، الكوثر، الانفطار، الانشطار، الأحقاف، النجم، وغيرها من السور اللي يكون عدد آياتها قليل حقيقة. بعد هذا التقسيم ما بين سور القرآن الكريم، لعل هنالك سائل يسأل هذا السؤال فيقول بسؤاله: هل هنالك فضائل للآيات؟ شو نجاوب؟ نقول له نعم. هل هنالك فضائل للسور القرآنية؟ نعم. هنا يحدد سؤاله فيقول: هل هنالك تفاضل ما بين السور القرآنية؟ بمعنى آخر نقدر نقول إنه السورة الفلانية في القرآن أفضل من السورة الفلانية في القرآن الكريم؟ نقول له أنت من تسأل هذا السؤال يعني من يا باب
شنو اللي خلاك تسأل هذا السؤال؟ يقول مو أنا أشوف تفاوت كبير وكثير من سورة إلى سورة أخرى، مرة بعدد الآيات ومرة أخرى بعدد المواضيع، من سورة إلى سورة أخرى. يعني لو وضعنا بكفتي ميزان سورة البقرة في كفة 286 آية قرآنية، ونخلي مولانا بالكفة الأخرى يا سورة الكوثر مثلا ما تتعدى 3 آيات فقط، الحد الفاصل ما بين السورتين ايش قد يتضح لنا؟ 283 آية قرآنية. فهل نستطيع أو نجزم أو كرأي أي ما شئت تسميه أن نقول إن السورة الفلانية أفضل من السورة الفلانية في القرآن؟ نقول له أولا إحنا يوم ما نريد ننطي الجواب، أولا الجواب ما يكون باجتهاد فردي، يعني القضية مو قضية قياس، والله ما طول هذه أطول من هذه فهذه أفضل. هسه لو على مجلسنا يدخل فلان من الناس أطول من فلان، أو وزن مولانا أكثر من وزن فلان، هذا ما يبرر أن أقول هو أفضل من غيره أو العكس هو الأفضل. إنما الحكم على أغلب الأمور والأشياء ما يكون بظواهرها، إنما يكون بمن مولانا بجواهرها حقيقة. وأيضا الجواب ما يكون باجتهاد شخصي، يعني مرة واحدنا يحب السورة الفلانية أو مدمن على قراءتها أو لفضائلها الخاصة جاعلها إلى لقضاء حوائجه أو شفيعة له في الدارين، هذا أيضا مولانا ما يبرر أن يقول هي أفضل من غيرها من سور القرآن الكريم. إذن يوم ما نريد الجواب لا فردي ولا شخصي، أول ما نرجع علما إلى الشارع المقدس، من ثم إلى أهل العلم، وبمقدمة أهل العلم هم محمد وآل محمد فصلوا عليه. الكثير من الآيات وأيضا النصوص عن آل بيت رسول الله تودينا مولانا على ذلك المدلول، وهو إنه جميع سور القرآن الكريم إذا كثرت أو قلت بعدد الآيات فهذا لا يعني نقص أو شائبة أبدا، إنما الجميع هي كاملة من باب النحو واللغة وبالمضامين وبالمعطيات وبالأسرار وبالخير الكثير الباقي إلى يوم القيامة. نحن بصدد هذه الآية في هذا المجلس، وأنا أعتبر هذا المجلس هو مفتاح لباقي المجالس على أيامنا التالية إن شاء الله إذا ما بقيت الحياة والتوفيق بإذن الله. نحن بصدد هذه الآية، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. هذه الآية هي عزيزة على قلوبنا حقيقة، كثيرا ما نشاهدها، كثيرا ما نقرأها، كثيرا ما نستعملها بكثير من الأمور. إذا ما كان شخص عنده مشروع مثلا توعوي وصولي توصلي معرفي عرفاني تحققي إلى الله عز وجل، لعله يبتدئ ذلك المشروع مولانا بتلك الآية، وهي ذلك ومن يعظم شعائر الله. الكثير من أصحاب المجالس والمواكب والحسينيات إذا ما أقدموا على عمل مثلا خيري أو مجلس حسيني، أول ما يبتدئ أيضا الأمر بهذه الآية الكريمة، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ما هي الشعيرة وما هي الشعائر؟ شعائر جمع، مفردتها شعيرة. كثيرا حاليا مولانا على شارعنا في مجتمعنا تدخل الكثير من المسميات والأمور وتدخل بإطار ما بين قوسين شعائر الله، وهيل على واحد من عندنا مولانا يقدر يحكي بنص كلمة مباشرة للأنظار تصير عليه من باب التسقيط. ليش يا عمي أنت شلون تحكي هذا الكلام وهذه شعيرة؟ زين تعال يا عمي خلنا نقعد أنا وياك ونتفاصل هي شنو معنى الشعائر وشنو معنى الشعيرة، خل أفتهم القانون حتى أي شيء مولانا يصير بالشارع
بمجتمعنا أنا أخليه أمام هذا القانون الثابت، فإذا كان مقبول مقبول، لا والله ما يتوافق وياه أبدا ما أحسبه من شعائر الله. هسه هي من اسمها هي مو شعائر فلان من الناس، الشعيرة مالت من؟ مال الله عز وجل. ما هي الشعيرة وما هي الشعائر التي الله عز وجل دون الفرائض كلها ودون العبادات كلها ودون الأشياء في عالم الدنيا والآخرة، لا يوم ما اجى يسولف مولانا بالشعائر قرنها بنفسه هو، وذلك إن من أسماء الله شنو مولانا؟ العظيم. هنا يأمرنا الله بالاحترام والتبجيل والتقديس وعدم الهتك وعدم الترك، إنما نكون خدمة متواضعين أمام تلك الشعائر. يجمع مولانا كل هاي الصفات بصفة واحدة وهي صفة العظمة، ويجعلها مولانا بإزائه هو. ليش؟ لأن من أسماء الله شنو يا عمي؟ العظيم. وهنا الله عز وجل ليش يأمرنا؟ ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وكيف ولا وإن الله عز وجل يجعل من تلك الشعائر مفتاحا من مفاتيح تقوى القلوب. احنا ترى مشاكلنا مولانا كلها منين؟ كلها من وراء هذا القلب حقيقة. ليش؟ لأن الإنسان أول ما ينزل إلى الدنيا يتكون معه معسكرين. معسكر الأول متمثل بجنود الشيطان، ومعسكرا آخر بجنود الإبليس لعائن الله عليه.